يعني احنا بكل اسف السلطه في الفتره السابقه حاولت بل يعني وعملت على مواجهه بين الشعب والحل الامني، ان مواجهه الشعب مع رجال الشرطه، واقنعوهم مستشارينهم ان الحل الامني هو الانسب. بعد ما استخدموا الحل الامني شافوا ان الشارع تفاعل بشكل كبير، وان الشارع لن يقبل بالحل الامني، شار عليهم من شار عليهم استخدام حل القضاء او الزج بالقضاء في مواجهه الشعب من خلال حكم المحكمه الدستوريه. انا ما ودي اطيل في قضيه المحكمه الدستوريه اللي اصلا قانون انشائها باطل، لان الماده 173 واضحه تنص على انها جهه قضائيه وليست محكمه قضائيه، وفي المذكره التفسيريه نصت على انها يجب ان يتضمن في هذه الجهه القضائيه وجود نواب من اعضاء مجلس الامه ووجود وزراء بالاضافه الى قضاة. هذا نص الماده الدستوريه، لذلك اصلا المحكمه الدستوريه اللي قاعد نحتكم لها الان هي قانونها غير دستوري. مثل ما قال ابو حمود ان اول امر مطالب من المجلس القادم هو تعديل قانون المحكمه الدستوريه. احنا باختصار قاعد نواجه السلطه. اليوم الموضوع ما هو موضوع اغلبيه. الناس هذه قاعد تكفر في دستور 62. وانا لما ردا على كلام اخوي مبارك ان الان مجلس 2009 يقول مو دستوري ومجلس 2008 مو دستوري. طيب احنا شنو ضمن لنا باكر ان لنفس السبب، ان السبب موجود، ان مجلس 2006 بعد مو دستوري، 25 مو دستوريه بعد، لذات السبب ان ما فيها عداله، فقاعد يدخل البلد في نفق مظلم. انت اليوم يجب ان تحترم الى اراده الامه من خلال ممثلين الامه في المجلس القادم، وهم من يحدد عدد الدوائر، هم من يحدد النظام الانتخابي بشكل عام. لذلك انا ادعو الشعب الكويتي ان نحن الان نعيش هذه الايام باجواء مشابهه لاحداث 86. هناك من يريدنا ان نكفر بالديمقراطيه، هناك من يريد ان يعبث بالسلطه القضائيه والسلطه التشريعيه. لكن صمام الامان مو نواب الاغلبيه ولا نواب المعارضه ولا الرموز السياسيه. صمام الامان في الكويت الشعب الكويتي، الامه مصدر السلطات اللي طلعت 100,000 كانوا ما يردون على نواب المعارضه في مجلس 2009، لكن لما طلعوا 100,000 كويتي من مختلف شرائح المجتمع الكويتي، اللي البعض كان يحاول يصور للشعب او للسلطه ان هذه فئه معينه من الدائره الخامسه والدائره الرابعه، لكن في حقيقه الامر كل ابناء الكويت طلعوا 100,000 شيعه وسنه وحضر وبدو، رفضا للعبث اللي كان قاعد يصير من 2009. لذلك انا كل امل بهذا الشعب الحر ان مرجعيتنا الامه ما هم القضاه ولا الشيوخ. اذا احنا نؤمن في دوله المؤسسات، دوله المؤسسات اللي فيها دستور 62 اللي ارتضاه الحاكم والمحكوم، اللي حمانا بعد الله سبحانه وتعالى من الربيع العربي، لكن الان ياتون بالعبث في هذا النظام. وانا اقول للسلطه ومستشارين السلطه اذا قاعد تدخلون البلد الان في هذا غير دستوري وهذا دستوري، انا اعتقد ان الامر راح يكبر، وهذا الامر راح يطول ناس اخرين. ورساله واضحه، صمام الامان لك الدستور، اذا بتعبث في هذا الامر وتقول هذا دستوري وهذا مو غير دستوري، اعتقد هذا الامر راح يطول وناس اخرين. لذلك انا اتمنى من جميع ابناء الشعب الكويتي ان تكون لهم وقفه واضحه وموحده في دعم وثيقه رمضان، حتى نحقق ونبين للسلطه متى ما ارادت ان تعبث في دوله المؤسسات ان الشعب هو او الامه هي مصدر السلطه. شكرا.